شباب مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اخوان، اليوم لا في قصة ولا في موضوع. انا بلندن امام قصر بكنغهام، قصر الملكة، قصر الشعب. هالمرة بدي اعطيكم نظرة مثال مشان انتم كمان تحسوا حالكم انكم جايين على لندن. تمام، خلوكم معي افرجيكم من جوا. Intanto si sgranchiscono le gambe. Si sgranchisce la gamba. عم بيقولوا هاي ذهب، بس مو على حظي، على حظ الراوي اللي قبلي. دورة كاملة. معقول هدول كمان ذهب؟ جيبوا لي شرخ شباب. لا لا، مو معقول الذهب، نحاس ايه، بس ذهب لا. ها وين انا؟ اخوان، هاي صورت لكم القصر البكنغهام، وهلا بعد شوي بدي اروح عند البيك بين، الساعة وال Eye لندن. خليكم معي، اشوفكم بخير. اخوان، قبل ما اصل على بيك بين بلندن، خليني اخذ لكم صورة حلوة. شوفوا، خليكم معي. هاي قصر بكنغهام، وهذا الحرم الملكي، كل الشارع. تمام، هلا بس اصل على بيج بين راح اصور كمان، خلوكم معي. صوت الخشخشة من الرمل يا شباب، ها من الرمل، شايفين؟ رمل. ادعوا يا شباب، ادعوا لربكم اذا في نظام منضم للحرس الملكي. والله في. لا والله ما في. استغفر الله، حلفنا بالكذب يا شباب، حدا منكم يصوم عني. بالعادة هون يصير نظام منضم، وين ما في؟ ها هذاك هو صاحبنا. هذول security، هذول، هذا هو صاحبنا. لا يحكي، لا يتحرك، لا يتنفس. على العدسة يا شباب، لا يحكي، لا يتحرك، لا يتنفس. إيه لا تتنفس. يلا يا شباب، عم نقرب، ها عم نقرب على البيك بين، خلوكم معي شباب. بما انه نحن ماشيين وماشيين، هون في مظاهرة مشان اوكرانيا، يمكن حسب العلم اللي انا بعرفه، بدنا نتضامن معاهم. شوفوا صورة الكلب، هذا هو اللي خرب سوريا. F-16 for Ukraine. هذا الكلب خرب سوريا، هذا الكلب. F-16 for Ukraine. F-16 for Ukraine. Because like Pavlo put, it's one of my favorite thoughts to contemplate on. That self-defense is not offense. Arm, arm, arm Ukraine. Self-defense is not offense. Arm, arm, arm. Self-defense is not offense. Arm, arm, arm Ukraine. Self-defense is not offense. Arm, arm, arm Ukraine. Self-defense is not offense. Arm, arm, arm Ukraine. Self-defense is not offense. الشيء اللي انا بعرفه، عم يلعنوا ابو بوتين، عم يلعنوا ابوه بالقبر وابو ابوه اللي تحت القبر. شباب، هاي وصلنا على بيج بين بلندن. هلا بدي افرجيكم المنظر الحلو، خليكم معي. يلا شوف، هاي ازمة الترافيك دائما عم تشوفوها انتم. هلا دقيقة بس خليه يمشي البشر. وهلا بدي افرجيكم شغلة حلوة. شوفوا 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 شوفوا، شوفوا. بس حاله. بيج لندن. يلا يا الشباب، طلعوا بين الجمهور، بركي لكم معارف حدا هون. توت عجل، وين انت يا ول؟ اخوان، وهاي كمان مشان ما تزعلوا مني، وهاي كمان Eye لندن. ها، مشان ما تقولوا خورشيد انت ما صورت كل شيء. هاي Eye لندن عم تمشي، ها بس شوي شوي عم تمشي. ايه، وجماعة جماعة جاكشان كلهم جايين لهون وبروسلي. وداري والله قز القرط بردليته بقرة. ثقافة خيو، اختلاف ثقافات بيننا وبينهم. هن عم يقولوا bless you يعني صحة، ونحن كمان نقول قز القرط. شباب، هذا الجسر ما بعرف شو اسمه، بس بعرف حسب ما انا دراستي. oh sorry، جماعة جاكشان كانوا. شباب، الجسر هذا انا ما بعرف، بس لما قدمت امتحان تبع الفحص السياسي، الجسر هذا واحد من الملوك ما بعرف شو اسمه تآمر على الملك هون. وعدموه، علقوه هون 7 ايام كان معلق على هذا الجسر. بس شو كان عامل، شو اسمه، اي واحد باي عهد، ما بعرف. وانتم كمان لا تصروا ولا تحرجونا. اخوان انتو شوفوا الزخم والازمه. كلهم عم بيصوروا الساعة، كل عم بيصور الساعة. And it's still standing. Come on.